عسلامة البنات، رجعت لكم مرة أخرى باش نشارككم قايتي مع خواتي. نبداو روسيتا شنو؟ عصيدة الزقوق. نبداو بروسيتا عصيدة الزقوق اللي هي قداش الماء هذا؟ إترا غير ربع ماء. 7 فرينة عليهم 7 مغارف فرينة. 2 3 4 5 6 7 إترا غير ربع ماء عليهم 7 مغارف فرينة. الحق عملتها هي قبل، الحق بنينة على الاخر. سمحة ان شاء الله تجربوها وشوفوها وتعطيوني رايكم. هي تعمل فيها بالياغورت هذايا، هي بريسك حضرت كل شيء هوني. ياغورت اي اقتصادية مش مكلفة، حتى في المولد عادي كان الواحد يعملها كي بدا ما عندوش. وعليهم 2 فانيليا، إترا غير ربع، 7 ماء، 7 مغارف فرينة، 2 فانيليا، 7 مغارف فرينة. والسكر بالطبيعة بالرغبة كل وحدة كيفاش تحب، وحدة تحبها حلوة، وحدة تحبها ناقصة. هو المتوسط خير الحق، لا حلوة ياسر لا ناقصة ياسر. يعني قديش عملت؟ بريسك 100 جرام. احنا عملنا بريسك 100 جرام باش نعمل 100 جرام سكر. شعل النار قوية ولا متوسطة؟ حرك الفرينة باش ما تقعش تتكعبر. حق حبيت نشارككم بالديتاي، ما حبيتش يعني نوريكم البعيد لبعيد، خاطر بالحق جربناها سمحة ياسر. الحق انا ما عملتهاش، اما اختي كي تعملها بنينة. ان شاء الله مرة نعملها هنا في دارك ان شاء الله. هكا انا باش ما تقولوا ما عملت شيء، انا عملت غسلت الغله. هذا اللي شاركته معكم وقلت لكم ريتو عند اختي وعجبني ياسر وياسرات لي منه. حذرتم الحق احنا ما نقشروش، يعني هكا اللي يحب ياخو خير من اللي من بعد يقعد هكا من غير قشور يفسد، فهمت. وبديت نقطع في الفاقوس. منعرفش مازلنا تو باش نعملو تاي ولا قهوة، منعرفش هذا ما جربتوش، اول مرة نرى في دار اختي تاي اخضر هذا تاع الشنوة. هنا قلت لها نعملو بوزة، قالت لي لا عصيدة زقوق خير، بوزة عملوها امس هما. الحق هذه زيت انا جربتها، بوزة متاع بنوزة حلوة ياسر. وان شاء الله من بعد ترى القاعدة متاعنا ان شاء الله. نرجعو تو ما عملت شي ياسر، حركوا برا. هذه زادا الوحدة شراتها جديدة، هذه زادا نسوق بمنديل شيتها يقول لي هاكي تحرك لين تبدا تختار وشي، لين تبدا تختار. هاي زيد من بعد زيد الياغورت شنو ياسر؟ ياغورت السكر اخر حاجة السكر والزبدة. اخر حاجة السكر والزبدة. ان شاء الله تجربوها وتعجبكم عاد. نعملو معها كريمة بيستاش. ونعملو معها كريمة بيستاش نزينوها الفوق. تحسها بديت تعقد هي توا شوية، يعني خفة شوية بركة. ما انت فرمو مكنتش تعمل مورتاج، دونك شي توالة زيدي شوية.
هاو الكيلة متاع السكر هي قالت 100 غرام فريك. حق احنا نحبوها متوسطة مش حلوة. وتوا اهي بريسك عقدت. ريتوها كيفاش عقدة. توا شنو باش تعمل؟ نشوف لي غرفة. توا باش تبدا تعمل الكعبة وشي. حتى 4 يزين ما نعرفش. هي اللي يحب يعني انتي تحبها غامقة ولا فاتحة. اما البنة نفس البنة يعني حارة ولا كعبة حارة وزوز يعني كيف وش جيس الغموقية ولا هذه توا كعبة. هكا اللي ما يقدرش في المولد ولا حاجة انا والله الاغلبية ديما نعملها يعملها هكا ما يحرمش صغير وما تكلفش يشد. هذه الثانية ريتو لونها كيفاش غامق. قاعدة تحط بالكعبة ومن بعد تخلط. المفيد السكر والزبدة آخر حاجة. الزبدة قديش تعمل فيها؟ مغرفة 50 غرام. ايه 50 غرام لا حتى أقل ولا مغرفة. ولا زيت اللي يحبو زيت زيتونة. في بلاصة الزبدة زيت زيتونة اللي ما عندوش يحب اللي يحب كل واحد كيفاش. هي فما بيت ما ياكلوش الزبدة. سيدة بريس عملت الياغورت الكل. حقي انا اول ما ذقتها ما قالتليش بالياغورت. كي ذقتها ما قلت لها لا هذه معناتها عجبتني. قلت لها كيفاش ريتو كوكو. قالت لي لا راهي ياغورت. ما صدقتش الحق في الاول. حتى انتم البنات كان عملتوها مش لازم تقولوا بالياغورت. وراو معناتها راجلك ولا خويتك ولا اي حاجه تو ما يصدقوكش. خاطر بالحق نديري زقوقو مش ياغورت زقوقو. هيك مغرفه الزبده هاكا نزيد شويه زوز بريسك 1.5 هكا. زيد تخلط. الحق ننصحكم بها ماكمش باش تندموا. سيرتو السهريات توا رمضان احنا في رمضان في السهريات الحق تقنعوا بنينه. وسيرتو مش مكلفة يعني. اكيد الواحد في رمضان تو يصرف وماذا بيه يقتصد شوية. تخلص بالباهي. توا باش تحط السكر. هي نورمالمون راهي حطت عطرشية هكا ولا ما احنا ما عندناش الحق. اللي عنده هكا يعمل عطرشية هكا. توا بدات تغميقة بريسك سيء والسكر يزيد يغمق. هوني حضرنا الكيسين اللي باش صحافي يعني اللي باش نحطو فيهم العصيدة. الحقينا نحب في هذا واختي الاخرى تحب في هذا. قعد قلنا نعملو زوز. هوني هكا كملت قطعت الفقوس ومن بعد نحطو في الصحن. وهذا الحق باش نهزو كيف من هكاكا كيف ما قلت لكم. اللي يحب يقشر اللي بشيك اللي يقشر يعني اللي يحب هيك هو يعني.
هوني رجعنا للعصيدة. هوني باش تحضر الكريمة. بعد ما تكمل من العصيدة تبدا في الكريمة. توا سي ولات بريسك كي تبقبق باش نطفيوها، يعني سي طابت تبدا تعمل هيك الفقاعات، يعني سي. وتوا العصيدة حاضرة، نمشيو توا للكريمة. وتوا باش نصفوها بالصحافي مادام هي سخونة. الحق اختي قالت لي زيد صحافي خاطر راهو تهز ياسر كيما نقولوا تسمر. كي باش تبدا تصب. بسم الله. وين نبدا نحضر الطاولة. هوني بريسي قريب تكمل تعبي الصحافي. هكا ريت خليت بلاصة للكريمة. الحقيقة باش تعمل بيستاش. وتوا باش تعمل الكريمة العادية. عملت هذه الكريمة هذه بينواس معروفة العربية كيما هي ديجا في الباك مقيد عليها نص لتر حليب و4 مغارف ولا 3. احنا نعملو 3 ما هما مقيدين 4. معروفة الكريمة هذه. شوفوا البنات قداش طيحت ما شاء الله. ريتو تبارك الله تثمر الحق. وين هوني كملت حضرت المدلين. عملته في الصحن هذا والفقوس. ظهروا لي في الصحونات هذم خير من اللي كانوا. هيك العصيدة هوني تمر باش نزينهم مازلت باش نحشيهم بالزبدة والشامية يجيو بنين على الاخر. طب باش نبدا نحضر في طاولتنا. وهوني خلطت شوية بسيسة. الحق اختي قالت لي في بلاصة تعمل الزبدة والشامية قالت لي اعمل بسيسة خير ابن وانفع. هكا بديت نحضر ونكملوا نعملوا الكريمه ان شاء الله ونهز للطاوله نحضر الطاوله. وهوني اختي سي كملت حضرت العصيده كم تشوفوا فيها كريمه غلط كريمه باش تزينها فوق العصيده بيستاش لونها مزيان. ريتو محليها المنظر تنوريكم به. شفتوا حلوه الحق تحرقت سخونه. وهوني اختي كملت فريسك زينتهم الكل ما عرفتش كان ظاهرين بالبي ولا اما الحق مزيانين هكا تشوفوا. اوكي هزت معناتها واحدة عملتها بليش من غير كريمة والكل بالكريمة ريتا. والزينة عاد كل واحد كيفاش يحب يزين يعني كل قدير وقدره. هكا عمل لهم حوايجات سامبل وكل واحد كيفاش يزين يعني مش الناس الكل يزينوا كيف كل واحد وشنو يحب.